كنا صراحة أنا شخصيا ما كنت أتصور أن أجد أما صبورة بهذا الشكل، فعوض يعني جلست معها تحدثت معها فإذا بها يعني تصبرني عوض أن أصبرها، فيعني استغربت أنها تقول أنا أسامح حتى لك قلت لها دوبا قلت لها مسامحة. الله أكبر. صراحة استغربت ملي سمعت أنا حتى مسامحة فكت يعني تعتبر يعني وهدت ابنها. لكن نحن عاود من منطق مسؤوليتنا ما غاديش يمكن فقط نقولوا اننا نتاسف على هذا الحدث، يعني عبارات الاسف والادانه والانزعاج وجميع العبارات يعني موجوده في القواميس غير كافيه في الحقيقه لهذه الفاجعه اللي كنتمناو انها تكون عنوان لايقاف العنف في الجامعه. الجامعه هي بالاساس الجامعه هي كتربي على السلوك المدني، كتربي على السلوك المدني اللي قائم على قيم الحوار وقيم يعني القيم المتعلقه بالنقاش الهادي وتبادل الحجه بالحجه وتبادل الفكر، بالاضافه الى اكتساب المهارات والكفايات يعني المختلفه اللي كتاهل الطالب فيما بعد انه يكون عنصر فاعل في المجتمع وعنصر مساهم في تنميه البلد. فان تتحول للاسف الشديد الجامعه اصبحت فيها مجموعه من المظاهر، وربما هذه الفاجعه غتكون واحد الفرصه باش صراحة يعني تكون الإيقاف ديال هذا المسلسل ديال العنف داخل الجامعة. من الضروري أن نقوم بدورنا في تأمين المحيط الجامعي. طبعا السادة رؤساء الجامعات راهم السيد جامعة فاس راه حاضر معنا اللي وقعت فيها الفاجعة، فيعني هما كيقوموا بدورهم، ولكن نحن كذلك كقطاع وصي ضرورة من منطق مسؤوليتنا إطار يعني التأمين أنه نحرصوا على إصدار قوانين تحمي الجامعة من العنف وتحمي الجامعه من يعني تسترجع فعلا اذا كنا درنا في برنامجنا الحكومي في مخططنا انه استعاده الجامعه المغربيه لدورها الريادي في التكوين والاشعاع والبحث، ففعلا الجامعه خصها تستعد هذه الادوار ويعني ما تبقاش فيها نهائيا ما يتعلق بالعنف. صراحه كنعزيو يعني مجددا اسره الفقيد، كنعزيو الطلبه، التقيت بالبنات الطالبات جد متاثرات، وطبيعه النساء كيتاثروا اكثر من الرجال، وصراحه يعني فتيات اللي عاشوا دوك اللحظات وشاهدوها وحكاو لي كيفاش شافوها، فاحنا ان شاء الله ما غاديش ننساو الاشياء التي يعني قلتم لنا، وان شاء الله التحقيق راه ياخذ مجراه الطبيعي، وحنا الحمد لله في دوله الحق والقانون كما قال السيد رئيس الحكومه راه جلاله الملك يعني عنده طبعا حريص على الامن ديال البلد وعلى الامن ديال الجامعه، وان شاء الله نقوموا بدورنا في هذا الاطار. كذلك كنتمناو للجرحى الشفاء العاجل، انا سمعت ان بعضهم لازال في الانعاش، كنتمناو ما يكونش فقيد اخر. فبالتالي كنعزيو كل هذه المنطقه وسكان هذه المنطقه المعطاء واللي شفنا فيهم هذا الصبر وهذا الاحتساب وكما قال يعني السيد رئيس